بسم الله الرحمن الرحيم. شعبنا السوري العظيم في الوطن وخارجه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحدثكم اليوم في مطلع عام جديد يمر علينا، وكلنا أمل في أن يكون عام الخلاص من الظلم والاستبداد والإرهاب، وأن يعود الناس إلى بيوتهم في قراهم ومدنهم معززين مكرمين أحرارا كما خرجوا منها. التضحيات التي قدمها الشعب السوري في سبيل حريته وكرامته صنعت ملحمة من البطولة والشجاعة ستكون أيقونة فريدة في تاريخ الثورات والبطولات. أيها الإخوة والأخوات، ستثمر تضحياتكم نصرا وحرية وكرامة في وطن حر عزيز إن شاء الله، وشعب هذه تضحياته وبطولاته لن يعرف اليأس إن شاء الله. خلال جولاتنا بين أهلنا في المناطق المحررة التقينا بالكثير من شباب وشابات الثورة، وبالكثير من الفعاليات المدنية والثورية والعسكرية، كما التقينا بالوجهاء والعشائر، وخرجنا من تلك اللقاءات بكثير من الأمل والأفكار المهمة والاقتراحات البناءة التي نعمل على دراستها وتفعيلها مع زملائنا في الائتلاف الوطني. الأوضاع المعيشية في شمالنا المحرر لا شك أنها صعبة وقاسية، كما الحال في كل سوريا، وعلى الرغم من الجهود التي تبذلها الحكومة المؤقتة والمنظمات العاملة، إلا أن حجم الاحتياجات يفوق القدرات، لا سيما مع هذا الشتاء القاسي واحتياجاته الإضافية. لذلك تواصلنا مع الأمم المتحدة والمنظمات الدولية ومع الدول الفاعلة من الأصدقاء والأشقاء لتأمين الاحتياجات المطلوبة والإغاثة الضرورية لأهلنا. لكننا نؤكد في الوقت نفسه أن قضيتنا قضية سياسية لا إغاثية، فلولا إجرام النظام ورعاته ما وجدت كل هذه الأزمات والتحديات، ولما شاهدنا أي خيمة في بلادنا. وكم يؤلمنا حال أهلنا الذين يرزحون في مناطق سيطرة النظام، أوضاعهم المعيشية أشد بؤسا وشقاء، ولا يكاد أحدهم يجد القوت أو الدفء أو لوازم المعيشة اليومية، وما يأتيهم من مخصصات من الإغاثة الدولية يتم سرقته أو يضيع في دهاليز الفساد الذي يغرق فيها النظام. لقد أوصل هذا النظام سوريا إلى الحضيض وجعلها في ذيل الدول من حيث الفقر والحريات والأمن، وأصبحت من أكثر المناطق خطورة في العالم. شعبنا السوري العظيم لا حياة في هذا البلد مع وجود هذا النظام الذي لا يجيد إلا القتل والموت والاعتقال والإذلال، ومع كل الإذلال الذي يواجهه في قصف الاحتلال الإسرائيلي الذي صار روتينيا على بلادنا بفضل خيانة وعمالة هذا النظام وفتحه البلاد للميليشيات الإيرانية تعيث فسادا وإرهابا. نراه متجبرا متكبرا على السوريين يفرغ فيهم كل عقد نقصه وذله وعمالته. نحن نعمل جاهدين من أجل مستقبل سوريا العظيمة، سوريا الدولة الأم لكل أبنائها بكل توجهاتهم وتنوعهم، سوريا التي يحكمها القانون لا فروع الأمن والمخابرات، سوريا التي فيها تكافؤ الفرص للجميع حسب الأهلية والكفاءة لا حسب الفساد والمحسوبيات، سوريا التي توزع ثرواتها على مواطنيها لا التي يمتص فيها النظام ورموزه كل خيراتها ليعيش بقية الشعب على الفتات، سوريا التي ستكون لأبنائنا وبناتنا قطعا لن تشبه سوريا التي يسيطر عليها هذا النظام المجرم. أيها الإخوة والأخوات، أولا وأخيرا هذا النظام هو مشكلتنا، نحن السوريين، ونحن من سيسقطه، ونحن من سينقذ سوريا منه، ونحن من سيبني سوريا الجديدة. وهنا أدعوكم جميعا للعمل معا على تحقيق هذه الغايات. سوريا بحاجة لكل مبادرة ولكل رأي ولكل عمل بناء من أهلها. ندعو الجميع ونمد يدنا للجميع من أجل سوريا العظيمة، من أجل شهدائها، من أجل معتقليها، من أجل نسائها وأطفالها، من أجل شبابها ومستقبلها. وأذكركم بأننا نعمل في الائتلاف الوطني ضمن 4 مبادئ رئيسية: مبدأ وحدة الصف الذي يعبر عن بناء التماسك الداخلي لقوى الثورة ومد الجسور فيما بين مؤسسات الثورة السياسية والعسكرية والمدنية والثورية، وفيما بينها وبين السوريين في سوريا والعالم، بهدف توحيد الرؤى والعمل من أجل مستقبل سوريا وحريتها. ومبدأ إعادة المركزية للثورة السورية المباركة من خلال التزامنا بالقيم والمثل
التي خرج من أجلها شعبنا في هذه الثورة العظيمة. ومبدأ استعادة المبادرة، فمن أطلق هذه الثورة هو الشعب السوري، ومن وصل بها إلى هنا هو الشعب، ومن سيمضي بها للانتصار هو الشعب وحده. لقد قدم شعبنا ثمنا باهظا في سبيل حريته وكرامته. بدأ الثورة مجردا إلا من عزيمته وإرادته وعشقه للكرامة والحرية، وما زال ماضيا في طريقه. وقف معنا من وقف وخذلنا من خذل. ومبدأ الانفتاح على جميع مكونات المجتمع السوري والتجمعات السياسية لرفع مستوى التعاون والتنسيق وتعزيز الشراكة الحقيقية وتوحيد الجهود من أجل تحقيق مطالب الشعب السوري في الخلاص من الدكتاتورية والاستبداد والوصول إلى دولة الحرية والديمقراطية والكرامة. وعلى الصعيد الدولي فإن المجتمع الدولي مطالب بتحمل مسؤولياته تجاه سوريا وشعبها باتخاذ مواقف حاسم من النظام المجرم، فقد خرق هذا النظام كل الأعراف والقوانين الدولية، وارتكب كل الموبقات بحق الشعب السوري، بل وبحق المنطقة والعالم، عندما جعل من أماكن سيطرته بؤرة عالمية لإنتاج وتوزيع المخدرات. فلا يكاد يمر يوم دون خبر من هنا أو هناك عن شحنات جديدة مهربة إلى دول المنطقة والعالم، هذا فضلا عن علاقاته العضوية مع التنظيمات والميليشيات الإرهابية التي مكن لها في مناطق مهمة من سوريا، بالإضافة لاستخدام أكثر من 70 ميليشيا طائفية تغلغلت في البلاد بتمويل وقيادة إيرانية. لا مستقبل لسوريا إلا بزوال هذا النظام المجرم وتقديم كل رموزه ومجرميه للمحاكمة والمحاسبة. واهم من يظن أن الشعب السوري ممكن أن يقبل بالعودة إلى حكم الأفرع الأمنية والاعتقالات العشوائية والقتل تحت التعذيب. إنها لخطيئة كبرى وأمر معيب أن يخلط أي أحد بين سوريا العظيمة وبين نظام ذليل مجرم قتل وهجر الملايين. وأي أحد يطالب بعودة سوريا إلى الجامعة العربية عليه أن يدرك أن هذا النظام لا يمكن أن يمثل سوريا، وهو يمارس القتل والإجرام بحق شعبها منذ أكثر من عقد من الزمن، فضلا عن تبعيته الكاملة للمشروع الإيراني الخبيث. وهنا لابد أن نجدد شكرنا وتقديرنا لجميع الأشقاء والأصدقاء الذين أعربوا عن مواقفهم الثابتة برفض إعادة تدوير النظام، وجميع أصدقاء الشعب السوري الحقيقيين الذين كان لهم المواقف الثابتة خلال العشر سنوات الماضية من نظام الأسد وداعميه، وعلى التزامهم الواضح والصريح بدعم حقوق وتطلعات الشعب السوري المشروعة. شعبنا السوري العظيم، إن قبولنا بالمضي في المسارات السياسية المختلفة مرهون بتحقيق مصالح الشعب السوري وتخليصه من النظام المجرم وتحقيق الانتقال السياسي وفق القرارات الدولية. وأي تحرك أو خطة لا تخدم هذه الأهداف هي لا شك مرفوضة ولا يمكن المضي فيها. ومن هنا فإن الأمم المتحدة مطالبة بتقديم جدولة زمنية محددة لمسارات العملية السياسية المنصوص عليها في القرار 2254، بما يشمل إنشاء هيئة حكم انتقالي كاملة الصلاحيات والعمل على إنجازها بشكل متزامن تمهيدا لانتقال سياسي كامل في سوريا. فلا يمكن لشعبنا أن ينتظر ويستمر في الانتظار إلى ما لا نهاية. ومن غير المقبول أن يستمر المجتمع الدولي في إدارة الملف السوري بهذه البرودة ومن خلال مقاربات كسولة لا ترقى إلى معاناة أهلنا في المخيمات وفي المناطق الخاضعة لسيطرة النظام، وتجاه مئات آلاف المعتقلين والمختطفين والمغيبين قسرا الذين يعانون من ظروف استثنائية ويعيشون موتا مستمرا، وملايين المهجرين واللاجئين الذين يجب أن يوضع حد لمعاناتهم تضمن عودتهم الآمنة الكريمة إلى وطنهم وبيوتهم. إن هذه العصابة إلى زوال، وما نشهده اليوم مخاض أليم بلا شك، لكن سيعقبه بإذن الله ولادة سوريا الجديدة التي يحلم بها كل سوري، سوريا الحرية والكرامة والازدهار. لنكن جميعا على قدر التحدي والمسؤولية من أجل شعبنا ومستقبل أبنائنا. كل عام وأنتم بخير، كل عام والشعب السوري بعربه وكرده وتركمانه وسريانه وجميع المكونات والطوائف العزيزة على قلوبنا بألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.